مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من برنامج جربها. معنا عددنا لنهار اليوم راح نشوفوا مسابقة في رياضة street workout، راح تكون فيه مفاجآت عديدة وجائزة اللي راح يفوز بهذه المسابقة. يلا تبع معي. Et voilà كيما رانا نشوفوا مع الغاشي هذوما راح يبدا ال round الاول. كيما هنا مهدي و l'équipe les organisateurs تاعو راهم كاع يتيك راهم يبلاسيو في les athlètes. كاين 12 athlètes، chaque athlète في ال round الاول عنده 2 minutes. Donc راح نشوفوا شكون هو الخاسر ما بين هاد les 12 athlètes. يلا تبع معنا نشوفوا ال round 1. يلا عليكم خاوتي، كاين 12 participants يلعبوا فيه. مهدي هذوما les athlètes، هادو هما les athlètes. الله يبارك. L'équipe الاول راح يبدا سايس. سايس يبدا يشوف. يا مور سايس حمزة سرموني. دول كيف للاخر فرح. تبدا بنلموا عليه. لا لا حمزة سرموني. سمروني. في القريب درها واي صعيبة. One arm was up. علي one arm. خلينا نهضر. Bon انا نورغانيزيو des compétitions les athlètes باش نموتيفيوهم ويقعدوا motivés يديروا sport بعد عن الافات الاجتماعية وكاع bien sûr. وهذه شغل نديروها entre les réseaux sociaux، هكذا نتفاهموا في بلاصة وقت كدا معين ونتفاهموا حنا في حنا les athlètes قدم باينه، نديروا les athlètes جدد باش يقعدوا كيما قلت لك motivés. معليش en cas درنا classement نديرو. معليش ما ديرش classement، انا هذه غلطه. انا نقول لك en cas ديرش classement. درت les vidéos. Officiel، هذا officiel، هذا officiel. 32 y a pas 32، ما كاش 32. المهم 32 31. زكي سايس، حمزة الزرموني، وليد سمروني، وليد عبدو، عبدو تاع تقاريدي باربيست ليتيم وليد c'est bon. هادو هما اللي طلعوا deuxième round. Deuxième round. صحتكم. هادوك ثلاثة les deux premiers فيهم يديروا battle بيناتهم. وليد sixième. وليد sixième، voilà. وليد واش اسمه؟ وليد واش اسمه؟ هادو هما ستة. فهمهم. 50. Bon، l'athlète يتقيم على حساب، parce que في street workout هذا freestyle كاين dynamique، كاين statique. Les statiques c'est des figures de force، و freestyle شغل c'est des figures تاع جيمناستيك، شغل la souplesse et tout، شايف. تسمى حنايا نوتيو l'athlète على حساب la figure وعلى حساب ال combo. هذا combo ça veut dire شغل يكومبيني بين les éléments تاع statique و freestyle، ونوتيو chaque élément عنده une note تاعو، ومن بعد نديرو مجموع تاع كلش، نديرو la moyenne ونعطيو له l'athlète حقه. Bon زكي وعلي، نتوما les deux finalistes تاع اليوم، عندكم battle تاع 40 تاع 30 secondes. تبداو القرعة بيناتكم، اللي يربح ديروا pierre papier ciseaux، اللي يربح يبدا الاول. 1 2 3. عليلو. عليه. Bon l'équipe troisième place. Troisième place. عبدو. عبدو باربيس. صحيح. عبدو بصحتك. L'équipe زكي وعلي. وقفوا هنا. كانوا 12 athlètes. Les 12 athlètes يخدموا round فيه 2 minutes، chaque athlète يخلصوا له les 2 minutes تاعو، يدخل athlète واحد اخر. كي يخلصوا les 12 نخيروا 6 اللي داو بزاف les points، ومن بعد دوك 6 يزيدوا يديروا round يخرجوا منهم 3، ومن بعد يقعدوا 3 زوج يديروا battle. هذاك ال battle فيه 4 تاع 30 secondes، 30 secondes l'athlète الاول، ومن بعد يدخل l'athlète deuxième 30 secondes 4 fois، ومن بعد يقعد troisième بين troisième place. Les obstacles كاين عباد دائما كاين المليح والدنيا في هاد الدنيا، شايف؟ دوك نتايا شغل تخدم تشقى تجيب les barres تمونطيهم، ومن بعد يجوا عباد يكسروا لك les barres تاعك. انت تحوس، حنا نونطرينيو في مطارح برا، نافيكيوهم ونجيبوهم لهنا نونطرينيو باش ما نخدموش les chutes، parce que ما عندناش وين نونطرينيو، حنا نونطرينيو برا. وكي تروح تقول لهم les salles كدا تاع جيم كدا نخدموا في les salles تاعكم، يقولوا يرفوزيو la demande تاعك. تما حنا نخدموا هكذا برا، حنا نخدموا les barres بدراهمنا و les matelas حنا نجيبوهم ونطرينيو. الى هنا مشاهدينا الكرام وصلنا الى نهاية العدد تاعنا اليوم. كما شفتوا معنا اليوم ما كانتش تجربه، اما كان لنا حضور شرفي لاحدى مسابقات street workout في الجزائر. انا نقول مبروك للفائزين وحظ اوفر اللي خسر. ما بقى لي الا نقول لكم نتلاقاو في عدد جديد. سلام.